السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة الثعلب للشاعر أحمد شوقي، حيث صرح شوقي بثقل الأحمال النفسية عند أصحابها على لسان الثعلب الذي وعى هذه الحقيقة، وقدم من خلالها النصيحة للجمل الذي مل العمل واستثقل الأحمال عند صاحبه الذي يحمله فوق ما يطيق. لكن حكمة الثعلب كانت بادية بوضوح في قوله: فأنت خير من أخيك حالا، لأنني أتعب منك بالا. كأن قدامي ألف ديك تسألني عن دمها المسفوك، كأن خلفي ألف ألف أرنبي إذا نهضت جاذبتني ذنبي. ورب أم جئت في مناخها فجعلتها بالفتك في أفراخها، يبعثني من مرقدي بكاها وأفتح العين على شكواها. وقد عرفت خافي الأحمال فاصبر وقل لأمة الجمال: ليس بحمل ما يمل الظهر، ما الحمل إلا ما يعاني الصدر. وبكده تكون خلصت قصيدتنا النهارده. يا رب يكون اللحن عجبكم. لو عندكم اي قصيده وحابين انكم تلحنوها او تسمعوها بلحن عشان تتحفظ اكتر، سيبوها لي او سيبولي اسمها تحت في الكومنتات. وكمان ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب في القناه ان شاء الله عشان يوصلكم كل جديد. ودمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم.